عسلامة، مرحبا بكم. كالعادة ما تنساش تعمل j'aime الفيديو، abonner في ال chaîne، زاد باش تشاركوا الفيديو مع اصحابكم باش تاخذوا تحسن. كما شفتوا عنوان الفيديو، site ايقاعات شامل، ال site يحتوي اكثر من 400 ايقاع، site احترافي، ايقاعات احترافية. الناس الكل باش تسحق الايقاعات هذه باش تحملها. ايقاعات تشمل جميع انواع الموسيقى الكل، معناها الغربية، الكلاسيكية، الشرقية، من جميع انحاء العالم الكل. يعني كانك سوري تنجم تحمل ال site، كانك عراقي تحمل ال site، كانك سعودي تحمل ال site، كانك تونسي، كانك ليبي، كانك جزيري، كانك مغربي، كانك سوداني، كانك من اي منطقة في العالم تنجم تستنفع بال site هذا، خاطر ال site هذا يحتوي على الايقاعات الكل. ال site هذا سبق وانا نزلته في قناتي على اليوتيوب، اما ال site محمي بكلمة سر، وبرشا commentaire ات وصلوني لانه ما نجموش يحملوا ال site، ما نجموش يتحصلوا على كلمة السر بتاع ال site، فقلت نعاود نحمل ال site. وهذه المرة ال site ماهوش محمي بكلمة سر، وهذه حاجة الناس الكل يحبوها، معناها تنجم تحمل ال site طول. وزاد الحجم متاع ال site ما عادش 500 ميجا بايت ولا 200 ميجا بايت فقط، وهذا حاجة مفيدة برشا، معناها تنجم تحمل ال site فيسع فيسع. وحسنت شوية من جودة الإيقاعات وشوية ركحت ال accord يات، خاطر ما كانوش باين برشا les accords. donc ال site بالحق مزيان برشا، وكان حملته قبل تنجم تعاود تحمله تو من غير كلمة سر، مع شوية تحسينات شوية في الإيقاعات، وبحجم 200 ميجا بايت فقط، ما عادش 500 ميجا بايت. donc حاولت نقص le max من الحجم نتاعو. كما تشوف ال site هذا، ال site فما الايقاعات نتاع الراي، فما الايقاعات الشرقية في الوسط، فما الايقاعات التونسية والمغربية والليبية، فهو الصفحات في الخمس صفحات الأولى. donc site بالحق طالع على الآخر. نشوفوا شوية الأصوات نتاعو، شوية الايقاعات. كما قلت لكم في الليبي، الشرقي، الغربي، donc باش نسمعوا برشا أنماط بتاع ايقاعات. نسمعوا. ملاحظة برك شباب، حبيت نقول لكم فما ثلاثة صفحات من ال site، يظهر لي صفحة 19، صفحة 17 وصفحة 13، هما الوحيدين اللي ما يخدموش فيهم الايقاعات. حبيت نذكركم، أنا كان لقيتهم بعد ما يشتغلوش الايقاعات، المشكلة مش من عندكم، معناها المشكلة من ال site هو الايقاعات. وتو ما حذفتش الأصوات، خاطر كيف نعدل على ال site ساعات الأصوات، ساعات الايقاعات تصير فيهم بعض الأخطاء تولي ما يمشيوش الايقاعات. كما تشوفوا ماذا شوية إيقاعات من الإيقاعات من الشمال، من المغرب العربي، إيقاعات تونسية، إيقاعات ليبية، وإيقاعات يستعملوهم زاد الجزائريين شوية المغربيين. ما فما إيقاعات بطبيعة شرقية، سعودية، إماراتية، فما كل شيء، معناها تنجموا تلقاو كل شيء site. ما نحبش نطول برشا الفيديو على خاطر اني انا هبطت déjà site من قبل، donc فما عباد ممكن مش تستنفع بال site وفما عباد مش باش تحمل ال site. كانك أول مرة تستنفع بال site، اكتب لي تعليق وقول لي عجبك ال site ولا ما عجبكش، وعمل لي j'aime للفيديو. حتى كانك حملت ال site من قبل، تو تنجم تو تحمله من غير كلمة سر، وهذا حاجة باهية على الآخر باش تسهلك انك تحفظ الأصوات فيسع، ما تقعدش كل مرة تحب تلوج على كلمة السر شنيا باش تحفظها. donc هاكا ال site قدامكم، تنجموا تسمعوا بيه كل شيء، تنجموا تحملوا، تنجموا تعملوا أصواتكم، تنجموا تعملوا site اتكم الخاصة بيه. فما برشا site ات أخرى زادة قاعات شاملة هبطتها قبل في اليوتيوب، إن شاء الله تعجبكم. وكان تسحقوا أي حاجة عندكم ال commentaire، ساعات سامحوني كان نبت عليكم باش نجاوب على ال commentaire، خاطر ساعات يمكن ما عنديش وقت ولا ما شلقتش ولا ما انتبهتش لل commentaire. Donc يلزم مرة باش يجي وقت نجاوبكم، أنا ممكن بعد نص نهار، ممكن بعد ساعة، بعد اثنين، بعد نهار، بعد أيامات يعني، أما مش نجاوبكم إن شاء الله.